شوفي هاني عندي شوية دراهم، وراهم الناس، هاني وحدي وراهم. شريت كلش واش بغيت كاع شريته، وين بغيت نروح كاع رحت. ما شراوليش غير حاجة، ما شراوليش فاميليا، دراهم دفء عائلي. حبيبتي تشري كلش غير هذه الحاجة اللي عندك انت ما تتشراش. عندي دار وما عنديش خيمة، فهمتي واش قصدي ولا لا؟ لا هاني عندي دار mais ما عنديش خيمة، y a pas de chaleur humaine. كي نروح نسافر ونولي الحيوط نلقاهم باردين، ما كانش اللي يستنى فيا ولا يستنى نحلو الفاليزة باش يفرح واش جبت له. ما عنديش هذيك الحاجة، محرومة منها من نهار زدت في عمري 45 سنة ليومنا هذا ما نعرفهاش. نقول لك parce que عرفتها soi-disant مع الرجال تاوعي خرجوا لي كاع كاش الرحمة في الدنيا. alors افرحي ولعبي في حياتي ماك وباباك.